يا بنت قلبي يا اللي دايما ساكنة قلبي، أجمل سنين العمر وانت عايشة جنبي. يا بنت قلبي ده انت روحي ونور عينيا، بنتي وأختي وأمي وكل حاجة ليا. أنا بين إيديكي شفت فرح ونسيت في حضنك أي جرح. احنا بالصلاة على النبي حلوين قوي قوي مع بعض، لكن ساعة الغلط نطرط الزلط. نعم، يعني لحمنا جمل مكندس ما نتكلش، ونتكلنا عطمنا ركب ما ننقرش، وننقرشنا يلا. يا باشا بص، اللي انت هتغنيه هتلاقيني بطلشه على طول. لا والله هخليك كده تقعد ما تتكلمش. يلا بره يلا بس. يعني انا لو في فرقة بلدي حاكلة وعلوية امة خليك تركن على جنب. فرجني يلا عشان تغني. يلا عشان ما ناخدوش. هو قال لك ان انت هتقولها هيروح فيه. هتقولها هخليك تقعد على الكرسي ما تتكلمش تاني. يلا كتير البحر يا يلا. نقول مثلا يا عم بص، عشان ما صعبش عليك الموضوع هنقول اغاني من بتاعتنا. يلا تعالى تعالى هقتلك. وداع يا ترى مش وداع يا دنيا، وداع للي باع وما كملش الحياه لو بيك او من غيرك دي هتن. قول لي راح من العمر